Bonsoir mes amours, bonsoir mes élèves, garçons et filles وليداتي. تحشكم بزاف. من بعد ما هضرنا على لا برودكسيون ايكريت وبعد ما حطينا داك بزاف ديال المعلومات، هضرنا على لو بلان سامبل. دائما بعد لو بلان سامبل خاصنا اوبليغاتوارمون نهضروا حتى على لو بلان دياليكتيك. هاد لو بلان دياليكتيك اللي هو c'est une discussion d'une idée كنقولوا les avantages ou les inconvénients d'un phénomène. هو كيتسمى اما دياليكتيك اولا كيتسمى كريتيك. c'est un plan critique. اذا هاد لو بلان كيكون فيه تيز، انتيتيز، سينتيز، يعني الفكره، الراي اولا الاطروحه اللي هي كيكونوا فيها بوغ، الناس اللي كيسون بوغ، وكاين لونتيتيز هي ضد ديال داك الفكره الاولى اللي هي كتكون العكس ديالها كونتر، يعني ليدي اوبوزي. وكاينه لا سانتيز هي اللي كيكونوا لا سانتيز ديال لي دو تيز، لي تيز بجوج لا سانتيز ديالهم. دونك on présente les arguments ديال لي بارتيزان، يعني لي جون كي سون بور، و l'idée ديال les arguments ديال les opposants، يعني les gens qui sont contre. Après on présente une synthèse، يعني موراها le point de vue. امور واضحه. اذا دابا هنا غادي نقولوا بان غنقولوا بان الانترودكسيون قلنا راه يعني لي بلان كاملين كنديروا لهم تقريبا ميم انترودكسيون اللي كيكون فيها لو كادر سباسيو تمبوريل، يعني المكان والزمان. انا نعطيو واحد ليكزامبل. دوبوي توجور كي اللي غيكتب لي مثلا في تلاميذي يكتبوا لي دوبوي توجور، عاد غنشوفوا شنو غنبداو بها. كي اللي غيكتب دوبوي لو ديبي دو لومانيتي سور تير، ملي بدات الانسانيه ولا البشريه فوق الارض. كي اللي غيكتب دو نو جور في ايامنا هذه ولا في يومنا هذا، في ايامنا هذه وفي يومنا هذا. كي اللي غيكتب اجوردوي، عاوتاني الا بغينا نقولوا اجوردوي. دونك هادي باش غنبداو ونديرو فيرغول، غنقولوا كو سو سوا دون مثلا dans les pays du sud ou bien dans les pays du nord، سواء في دول الجنوب المتخلفة أو في دول الشمال المتقدمة. عقلتوا على الدرس ديال التقسيمات، تقسيمات الدرس اللي درنا تقسيمات العالم حسب درجة التنمية. قلنا كاين دول اللي هي الدول الصناعية المتقدمة بحال الولايات المتحدة الأمريكية والنرويج وهادو، وكاين الدول المتخلفة اللي حنا منهم، يعني الدول الجنوب المتخلفة. اذا هادو غنذكروها حنا. علاش ما نستعملوهاش؟ يعني ملي كيكون عندنا شي فينومين، حيت هذا بلان دياليكتيك سي ان بلان اللي كنكريتيكيو فيه شي حاجه، ان فينومين، اولا كيعطيونا شي موضوع وخصنا نديرو شنو هما مثلا لي زافونتاج اي لي انكونفينيون. يعني كنديسكوتيو بلان دياليكتيك فيه كريتيك، فيه ديسكوسيون، ماشي بلان ديالي بوحدي غنجلس نعاود لكم وصافي وساليت. لا، كيكون فيه الاخذ والرد، يعني كاين لي بوغ وكاين لي كونتر، وحنا عاد غنشوفوا هذوك لي بوغ لي كونتر ندير لهم اون سانتيز. عاد انا اللي غنكتب الانشاء اولا البرودكسيون غادي نعطي الراي ديالي انا من بعد، بوين دو فيو ديالي. اذا هنا ملي غيكون عندنا المعارضين وعندنا المؤيدين، فهذا كيكون ان بلان دياليكتيك خاصنا. وهاد لو تيم اللي غادي يكون عندنا كنناقشوه راه ما غاديش يكون تيم في المغرب اولا في واحد الدوله معينه. هذا لو تيم راه غيكون بارتو دون لو موند. اذا نقدر نقول كو سو سوا مثلا دون لو موند او دون لو ماروك او بيان دون لو موند اونتيي. الا بغينا نهضروا على شي موضوع في المغرب مثلا،
ما نقولوا ماشي غير في المغرب وفي الموند اونتيي. نرجعوا للتيم ديالنا. لا سوليتود كاينه في العالم، لو بونور كاينين عند العالم، لوتوريتي كاينه بارتو، لارجون تا هو بارتو، لو سويسيد هذا سي ان فينومين بارتو. شنو لا سوبرستيسيون كاينه في العالم العربي وحتى في العالم الاوروبي والغربي. لا فويونس كاينه، مغابوتيزم كاينه، كنلقاو النصارى كيكونوا كيديروا داك كيديروا داك لابول وداكشي. دونك كاينه لا فويونس، لا كولير بارتو. دونك هاد لي تيم اللي عندنا كاملين صالح لهم هاد المقدمه هادي. نعاودوها. Depuis le début de l'humanité, que ce soit dans les pays du sud ou bien dans les pays du nord, إما هنا إما في الدول الشمال أو في الدول أو لا، que ce soit dans le Maroc ou bien dans le monde entier, virgule. غادي يجبدوا الموضوع sujet. La peine de mort أو لا la solitude أو لا la violence أو لا l'autorité أو لا كي نشرحوها باش نعطيو داك السوجي، نعطيو واحد الصبغه ديالنا، واحد البصمه ديالنا. كي مثلا l'autorité مثلا des parents sur leurs enfants مثلا. نزيد واحد الجمله ندعمو بها. اذا هاد لو سوجي هذا ما عندكمش ديفينيسيون ما تقولوهاش، بلاش خليوها بلاش. ديروا غير لا بين دو مور بارطاج، كيتقاسم لي زافي، كيقسم الاراء الى بارتيزون، الى مؤيدين ومعارضين. اذا هاد لو سوجي هذا غنخليه لكم خاوي، غتعمروه بالسوجي ديال النهار ديال الامتحان. بارطاج كيقسم الاراء لي زافي entre partisans et détracteurs ou la opposants. Ça fait ou là entre les pour et les contre, les personnes pour et les personnes contre. مع وضد. ونزيدو البروبليماتيك ما نساوهاش. alors اذا نديرو نقطه ونديرو alors à majuscule. quelles sont les raisons féminines, quelles sont deux LES, quelles sont les raisons qui poussent اللي كيدفعوا les gens à être pour ou contre. شنو الاسباب اللي كيجبروا الناس يكونوا pour و contre على زعما. وغادي نشوفوا يعني شنو هما. نشوفوا الموضوع ديال الانشاء على من كيهضر. دابا هذا نقدر نستعملوه لاي تم كما قلنا من هاد لي تم اللي حنا صوبنا. اذا هادشي في الانترودكسيون. في الديفلوبمون doit comporter deux paragraphes، جوج الفقرات. الفقره الاولى كيكون فيها الكونيكتور بلي زارغومون. الوغ فيها 3 زارغومون و لي زارتيكولاتور كما قلنا اولا لي كونيكتور. غادي نبداو quand on aborde le sujet مثلا دو. غنبداو دابا بالتم développement. نخليو لا لينيه غادي نقولوا lorsque on aborde، ملي كنبداو نهضروا اولا نناقشوا le sujet de، نخليوها entre parenthèses، sujet de la solitude، sujet de l'autorité، sujet virgule. On remarque que les personnes qui sont pour émettent les arguments suivants. كيقدموا لنا هاد les arguments. او لا pense، لما بغيناش نقولوا émettre les arguments suivants نقولوا pense que، ونعطيو l'argument الاول ونديرو mais aussi ونعطيو l'argument الثاني. je peux citer او لا je peux également او لا aussi citer ونعطيو l'argument الثالث. نرجعو للسطر باراغراف الثانيه. شنو غنديرو؟ par ailleurs يعني par contre en ce qui concerne les détracteurs، les opposants. اما détracteur او لا ماشي التراكتور، ماشي التراكتور ماشي التراكتور،
détracteurs. D apostrophe DE apostrophe TR. Les détracteurs, eux aussi ont des arguments. Ils ont des arguments. Ou la pense, ou la ont des arguments bien fondés, مبنية على أساس bien fondés. Comme par exemple, on a l'exemple. Comme par exemple, ils pensent que, on a l'exemple l'argument les contre. On a et aussi, on a l'argument tani, les contre l'idée tania, l'oula. Ou l'argument tel, نزيدو له واحد الكونيكتور. Et enfin, on a l'argument tel. سالينا. هادو غنكونو موجدينهم. يعني غير غادي نقبطوهم ونحطوهم داك البليصات كي الخويرات. كي داكشي غيجي رائع. نرجعو لا كونكلوزيون. Alors في la conclusion, دايما pour conclure, شنو تنقولو؟ Pour conclure, pour clôturer, pour clore, en guise de conclusion, finalement, قلتها لكم قبيله, je dirais que chaque personne a ses propres arguments. كل إنسان عنده les propres arguments ديالو concernant إما la solitude, إما la peine de mort, إما l'autorité, إما le bonheur, إما la violence, على حسب السوجي. كل واحد عنده les arguments ديالو concernant هذا le sujet qui ne peut être abordé de différentes façons. Qui peut être abordé de différentes façons. يعني اللي يقدر هذا السوجي اللي ممكن يتناقش بمجموعة من يعني différentes façons. يعني مجموعة من الطرق. Certains pensent, ou là, certaines personnes l'acceptent et d'autres le rejettent. وحدين كيقبلوه وحدين كيغ بحال يقولوا كنعاودوا داكشي اللي قلنا قبيله، غير حنا ما كنعاودوش بلي زارغيومون، كنعاودوا ليدي جينيرال سانتيز. Mais finalement, chaque point de vue est différent. Point de vue différent suivant la conviction de chacun. كل point de vue كيختلف على حساب la conviction، على حساب القناعة والاقتناع ديال كل واحد. صافي، نتمنى تكونوا فهمتوا هاد المسألة هادي. نعطيو un autre exemple ديال texte argumentatif, les faits de thèse opposés, les partisans ou les opposants. Les partisans de cette idée، سالينا مع دابا الكونكلوزيون والانتروداكسيون كيبقاو هما ديروهم هكا كيما هما، بدلو غير الوسط بحال اللي درتكم في العربيه، بدلو غير entre parenthèses le sujet. Rappelez le sujet. نشوفوا دابا عاوتاني les partisans de cette idée postulent leur jugement، اولا كيعتمدوا في الجوجمون ديالو في الحكم ديالهم على الامور sur les arguments suivants. على هاد les arguments. Tout d'abord نعطيو argument 1, ensuite argument 2, enfin argument 3. ما غاديش نرجعوا للسطر كلهم، نديروا نقطه ما بين كل argument un point و majuscule، enfin majuscule، ensuite majuscule، وخليهم في السطر متتاليين. ما تعملوش كل حاجه في السطر بوحدها. Par contre, l'idée opposée, on trouve que les opposants voient que, donc les opposants ou les détracteurs voient que premier argument l'idée contraire, deuxième argument l'idée contraire, à cela s'ajoute au troisième argument l'idée contraire. ونكملوا بحال اللي درنا السوجي اللي فات. غادي نشوفوا دابا ان اكزومبل ديال لا سوليتود. عارفين بان في لابوطاميغ قلنا لا سوليتود ديال سيدي محمد. غنشوفوا لي زارغيومون ديالو. il n'a pas d'amis ni frère, il vit seul. il adore la solitude. علاش لي زارغيومون ديالو، علاش عنده هاد لي زارغيومون، علاش حنا غنشوفوا بعدا. هو لو كا ديالو هو هذا، هو ان il vit seul, personne ne le comprend. Et là, ses seuls amis,
sont les objets hétéroclites اللي كاينين في la boîte à merveille. هذاك les objets ils peuvent يعني quand il utilise sa boîte à merveille, elle sort de la vie réelle pour entrer ou la rentrer dans son monde virtuel, son monde imaginaire. يعني هو كتخرجوا من الحياة ديالو من العالم الحقيقي الى داك العالم الافتراضي، داك العالم ديال ليماجيناسيون، العالم ديال لو فيرتويال يعني المي. اذا هذا لو تيم دو لا سوليتود هذا سي ان تيم ا ريسك لانه هو اللي دومينون ممكن يتحط. اذا حتى انتيغون حتى هي عندها هذا المشكل، personne ne la comprend, personne ne partage son avis d'enterrer son frère. كذلك le dernier jour d'un condamné, le condamné c'est un prisonnier condamné à mort, et c'est un prisonnier physiquement et moralement dans l'idée de la mort. Il est prisonnier, il est solitaire parce que l'idée de la mort l'obsède. كتملكو تيقولوا بان ملكاتني هاد ليدي، هاد ليدي دو لا مور اولا هاد الفكره ديال ليدي دو لا سوليتود او اي دو لا مور اللي كان في لا سيلول ديالو، اللي كان في الحبس في لا سيلول ديالو. il souffre aussi de la solitude, il est enfermé dans sa cellule, elle souffre de la solitude. donc هادو la solitude كاين هاد لو تيم partout. donc غادي نشوفوا qui est pour la solitude qui sont contre la solitude. نشوفوا الناس اللي pour la solitude. الرأي الأول شنو غادي يقولوا لنا؟ d'abord la solitude a beaucoup d'avantages. نبداو بها. elle a beaucoup d'avantages. ensuite elle nous permet de réfléchir كما قلت لكم قبيله. il nous rend plus sages, كنوليو plus sages. nous empêche de fréquenter de mauvaises personnes قلتها قبيله. nous éloigne des mauvaises fréquentations كتبعدنا على رفقاء السوء. هادو دابا هادو لي كونيكتور حنا عرفناهم، دابا هادو غير لي زيدي باش ما يجيش عندنا ليكسبرسيون اكريت كيتشابهوا. يقدر مثلا التلاميذ يكونوا في قسم واحد يوليو كاتبين نفس الموضوع، دونك خصنا نبدلو، ما نعطيوش نفس الموضوع. كل واحد فينا يدير الموضوع اللي كيتلائم مع لي زيدي اللي عنده في عقله. ودائما في اون برودكسيون اكريت حطوا راسكم في الموقف، حطوا راسكم بانكم نتوما لي سوليتير. علاش سوليتير؟ شنو وعلاش ما بغيتوش لا سوليتود؟ اذا غنقولوا يعني la solitude a beaucoup d'avantages mais aussi il a beaucoup d'inconvénients. اذا هنا الا بغينا نديرو l'analytique les avantages لا هذا dialectique les avantages et les inconvénients. on peut préférer la solitude mais en respectant certaines conditions. هادي خصنا نديرو، هادي غادي نديروها في الاخر في الكونكلوزيون. نشوفوا بعدا الراي الاخر، الراي المعارض يعني لونتيتيز. غادي نقولوا بان لا سوليتود كي اللي قالك هي عندها دي زافونتاج. هنا غادي نقولوا لا سوليتود بو روندر لا بيرسون مالاد. خوت بوحدو غيولي مريض. كتقول مثلا شي صاحبك ولك ما جالس بوحدك واش انت مريض، يعني فريمون كيولي مالاد. il peut causer de nombreux problèmes psychologiques. يقدر يسبب لنا مشاكل نفسية. ça peut mener une personne à la dépression. إلا بقى الإنسان بوحدو تقدر تجيه لا ديبرسيون، تقدر يجيه الاكتئاب. لا ديبرسيون يعني هنا في الاخر قلنا غادي نديرو بور كونكلور، نديرو كونكلوزيون. غنديرو بور كونكلور la solitude a beaucoup d'avantages mais aussi il a des inconvénients. on peut préférer la solitude comme on doit respecter certaines conditions. يعني نقدروا نبغيو la solitude mais on doit respecter certaines conditions pour ne pas influencer notre vie ou là pour ne pas être influencé par la solitude la vie quotidienne. donc غادي نديروا الكونكلوزيون نديروا معاها الرأي الشخصي لان قلنا هنا كنديروا السانتيز. هذه هي لا سانتيز وغنديروا اون كونكلوزيون يعني اللي كتكون هنا كيكون فيها يعني لوكازيون ليليف انه يعبر على الراي ديالو، كيدير الراي ديالو الشخصي اسكي هو بور او لا كونتر
la solitude. Donc, actuellement, une autre introduction. Actuellement, un grand nombre de personnes dans notre société aiment rester seules, tandis que d'autres, au contraire, aiment avoir de la compagnie. Après avoir souligné l'importance de ce sujet, passons à présent à la question de pourquoi ou là, c'est quoi la solitude ou là, هذه là, إلا بغينا نزيدو نعبرو شوية. Alors هنا غنكونو هضرنا على في البلان ديالكتيك عندنا بزاف ديال لي سوجي. انا جو بريفير داك لي سوجي نديرهم بوحديتهم عاوتاني. لو سوجي دو لا بوليغامي pour ou contre, le sujet de la décision, prendre des décisions à la place des autres, à la place des enfants, ou كاين le sujet de la peine de mort. هادو غادي نعاودو نديروهم بوحديتهم كسوجي، يعني كل وحده غنديروها بوحديتها. دونك هنا اللي غادي يكون عندنا النموذج اللي غادي نعطيكم هو هذا، غادي نصورو حتى هو ونحطو لكم مع النماذج الاخرى باش تعرفوا لا ديفيرونس اونتر لو بلان ديالكتيك اي لو بلان سامبل. دونك هنا ما غنزيدش نطول الفيديو اكثر، هنا غادي نخليوه عاوتاني هادو حتى نعاودو نقولوهم لكم. ميرسي بور فوتر اتونسيون توجور. وباقي لنا دوطخ بلان غادي نهضروا عليهم وتا هما غادي نحاولوا نهضروا عليهم نكملوهم اليوم ان شاء الله.